السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سورة الملك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما رأوه زلفة سيئت فلما رأوه زلفة سيئت فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون وقيل هذا الذي كنتم به تدعون فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا
वा नहीं है, वो है। فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون وقيل هذا الذي كنتم به تدعون। कुरान पाक एक दूसरे को सुनाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।